السلام عليكم خاوتي، deuxième vlog. انا اليوم ما كاش بلاصه، انا رايحين للبحر نصيدو معكم مير صياد، دوك نحكي لكم في الطريق. صافي فاش رانا رايحين؟ عيطنا كويسين دروك ونقارع واحد اخر ولد خالتي ونشحطوها. ايه خاوتي، كيما كنت نقول لكم، مازال ما نروحو كي شوية ولا مازال نخطو لها. اليوم صيدو كيما على بالكم، انا ما كنتش رايح، خافوا لا يروحوا بلا بيا ما يطلعوا والو. هيا قالوا لي زعما راهو معانا نصيد لهم شويه. وصلنا، هيا l'auto اللي جينا بيها. هيا نهودو نبدلو ونريحو نشوفو واش نديرو. غادي نخلعكم بالصياده، بصح غادي تقولوا لي انت تصيد كاع هكا. ايوا ما على باليش من يهودو. ياي ندمت اللي ما صورتش دروك يصراله مليون تكور. اش هودنا صافي سرعة فارس، هادو حصاص راهم يسيدوا. هذه هي الحوت هذه كاع نديه وحدي، ما غاديش انا نخلي لهم، ما غاديش نخلي لهم. عقارة واو، قلت لكم بلي صياد، قلت لكم. اش راه خاطيني صياده، ماشي ما نصيدش ولا تقولوا لي باش تقولنا وتقولنا خاطيني صياده. قالوا لي رواح، رحت جاي مانيش جاي باش نصيد. اوه شنو؟ برد. فطرنا، كنا جايبين les spéciales و frites. النار طفات، شوف زعما النار كنا مشعلينها تا كي نخرجوا البرد نريحو حداها، هي كي خرجنا طفات. معليش، باش راني لابس قش قش حسين كاع راني لابسهم في زوج. ما صيدوا والو، لاعبينها لهم صياده ومنا يا حبه حوت ما كان زعما au moins حبه هدا ديروا بيها والو. شنو هادوك زوج خفل عليهم دقيقة ما تلقاهمش. حنا مريحين ليه، حنا مريحين ليه، درت هكا ما لقيتهمش. راني نحوس عليهم يزغدوا بزاف، لقيتهم صح. راني ما يبالكمش سي الزومي اصغر دار الطين. بين نبدلو بلاصة ما عجبتنيش هذيك هي. راه تشوف ليه. المهم الصباح كي جينا كلينا فريت في الفطور، كلينا فريت وهذا في القهوة، كي جيت الرابعة كنا في القهوة كلينا فريت. ايوا عيطنا له مازال ما يجي هذاك اللي جابنا، عيطنا له حصل صد الماني ديالكم فلاش صادي نقرا فلاش صد الماء. هيا رانا قاعدين انا نخمو نباتو تحت في البحر. هيا خوتي هذا وين جا كيما تشوفوا. المهم j'aime abonner كيما داري، deuxième vlog ان شاء الله من على 15 يوم ولا بلاصة اخرى. تشاو.